بالمواد المتوفرة اللي عندنا او اي حاجة بغيتوها نتوما. هنا غادي نقادها بهاد الوريدات. كيعطيو واحد الجمالية رائعة. غادي نضيف عليهم قطع من البسكوي او الاوريو او الشوكولاتة، اي حاجة كتفضلوها، وكل واحد تيزين بداكشي اللي بغا. هنا غادي نزين حتى بقطع الحلوى الملونة اللي غادي يعطيونا واحد الجمالية رائعة وبسيطة ومنظرها جميل. اعزائي الحلوى ديالنا ها هي دي بعد ما جهزات. نتمنى تكون.